كيف؟ لا، عادي، عادي، اول بالعكس. واحدة لفتي نظري. فيني لك انت شغله؟ قلت الكلام ده عم قدام بحكي. حد فوق. فيني لك شغله؟ عم بحكي. فيني لك شغله؟ لا، عم كانت بحكي. رحمه وبعدين فيني لك شغله؟ عم بحكي. انا بالعكس، انا شخص مثلا مش طايق كل شيء، فرجيني مش طايق، بالعكس انا انه ما كان في، مش انه كنت بحبك، بس ما كنت عادي، هاي هاي عادي، كيفك، عرفتي كيف؟ استنى، ما في استنى. شيء يعني انه شيء ما بحس في شيء هيك كان. انت قلتي انا قلت ايه؟ انا قلت الكلام ده لحد تاني؟ No, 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 no. I kinda said it so that you'd hear it, pick it up and forget it. بس انت wanted to repeat it حتى يعني what highlight it بالمرة. لا، I said it لا to someone بعدين else. بعدين خلص. انا قلتها Peace. ان اول حد لفت نظري في كلام كان رحمه، بس اول حد لفت نظري was you. Okay خلص. Fine. No, I didn't say that you said this about somebody else. What did you say? I said you said it and someone got hurt about it. Oh. بس. And if someone isn't Springfield, you Springfield. لا عن جد، بس انا بايام الاوتيل، بالاوتيل Spring you. نحن عندي وحده بعرفها من اصحابي، اخ وحده بعرفها من اصحابي كثير كثير By هيك the way مثلي. كلهم فوق بيعرفوا شو هي. لا يا شيخة. انت لاحظت امي شو قالت لي؟ لا. ما شو؟ We're not being.